اهلا البنات، لاباس عليكم؟ اموركم هانيه على خير وبخير. نتمنى نلقاكم هاد la vidéo نتوما في احسن الاحوال وصحة جيده. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم يوميات ام جاسم المغربية في البحرين. المهم بنات، سمحوا لي على ال retard، هذه شحال ما صورت لكم ولا نزلت لكم شي فيديو. هو البنات عندي شي اشغال كنت كنقضيهم، هو اللي مخليني انني غابره عليكم على القناه. ولكن اليوم البنات جبت لكم واحد الاقتراح اللي هي les quiches بدون عجين كاقتراح لرمضان. كما كتشوفوا احنا على ابواب سيدنا رمضان، الله يدخل علينا بالصحة والسلامة وعلى جميع المسلمين والامه الاسلامية ويرفع علينا ربي هذا الوباء. المهم البنات، نبداو على بركة الله. المقادير ديال هاد الوصفه، كما كتشوفوا البنات، هاد الكيش غنديروه بالخبز ديال التورتيلا. كما كتشوفوا خديت les moules دايرين وقطعتهم على شكل دوائر ودهنت البنات ال moule اللي كنديروا فيه les cupcakes، وكنبدا ندخل هذاك الدوائر ديال داك الخبز تورتيلا في les moules وكندخلهم غير بالكاس باش كيشدوا هذاك الشكل الدائري. وغندوزو البنات دابا باش نحضروا la farce ديالنا اللي شي حاجة سهلة وبسيطة وتقدري نتيا تستعملي اي farce كتعجبك. المهم بنات، اختاريت واحد البصله صغيرة مشلضه وزدت عليها واحد خيزويه محكوكه وواحد طريفه ديال الصدر ديال الدجاج، وزدت عليهم البنات واحد المعلقة ديال الزيت المائدة وبديت كنخلط المكونات، يعني نشحروا هذيك البصله والصدر ديال الدجاج وخيزو، كنشحروهم بهذيك الزويته. من بعد البنات غنجي زدت الشامبينيون ولا الفطر. كما كتشوفوا زدت واحد الطريفات وغزدت عليهم البنات واحد المعلقة ديال la moutarde، وزدت عليهم البنات واحد المعلقة صغيرة ديال الصوجه، وغنزيد عليهم البنات الاعشاب المنسمه، وغنحتاج ليهم كذلك غندير شوية ديال الزعتر كيجي فيهم زوين. وغندير البنات وغنبدا نخلط هذوك المكونات كاملين حتى تنتخلطوا مع بعض. من بعد البنات كما كتشوفوا تنزيد الزعتر. هاد les quiches البنات كيجيو زوينين وساهلين. وزدت عليهم البنات كذلك واحد المعلقة ديال صلصه الطماطم ولا la tomate concentrée، وزدت عليهم واحد الرشيشه ديال البودره ديال الثوم، الراس ديال المعلقة ديال البابريكا ولا الفلفل الاحمر، وزدت عليهم واحد المعلقة الراس ديال المعلقة ديال الفلفل الاسود. ودابا البنات غندوزو باش نحضروا l'appareil ديالنا ديال les quiches. المهم البنات، احتاجيت واحد جوج ديال البيضات، نص كاس ديال la crème fraîche، وغنزيد عليهم البنات واحد جوج مثلثات ديال الجبن، يعني جوج قطع ديال الجبن المثلث. وغنخلط البنات داكشي كامل، وغنزيد عليهم البنات واحد ربع معلقه ديال البزار باش نسمو هاد l'appareil ديالنا، وغندير لهم واحد الرشيشه ديال الملحه. بالنسبة لبنات الملحة ما ديروش بزاف حيت دايرين حنا الفرماج داك. ودابا البنات غنبداو نعمرو les quiches ديالنا. غنديرو طبقه ديال la farce ديالنا ولا الحشوه ديالنا اللي غنحطوها في les quiches، ومن بعد البنات غنزيدو فوق منها l'appareil ديالنا، وغنزيدو فوق منها البنات الجبن الموتزاريلا اللي غنحكو وغنديرو فوق منهم. وهنا البنات كاين ندخلهم الفران اللي كيكون مسخن من قبل، وراه دغيا كيطيبوا البنات وكيجيو رائعين ولذاذ. وها نتوما لاله خديتو معايا واحد الاقتراح ديال الكيش كاقتراح رمضاني. حنا كنعرفوا دابا سيدنا رمضان كله شهيوات تبارك الله، داكشي علاش البنات قلت نجي نحضر معكم، حيت كاين بزاف ديال البنات ما كيبغيوش يشريو ديك les moules، داك العجين المورق اللي كنديروا به les quiches. داكشي علاش قلت اجي، طلعت عليا واحد الفكره، قلت اجي نديروه بالخبز ديال التورتيلا. ولكن البنات راه صدق وجا غزال كيحمق، كما كتشوفوا كيجي بنين وساهل. وهنا البنات كنكون وصلت معكم النهاية ديال la vidéo. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم والاقتراح ديالي يعجبكم، ولا عجبكم la vidéo ما تنساوش ديروا ليا like و j'aime، وكنحماق عليكم. bisous ليكم كاملين.